الله يخليك، والله شايفك انت. وين وين؟ وين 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 وين؟ استرجع ذاكرتك فرانكو. انت مو عندك فيديو تقولين صفنة زمال؟ يا صفنة ابو صابر، شو القضا يا فرانكو؟ مو هي؟ والله هي. مال ابو صابر، ابو صابر. والله هي. إيه. اول ما هاي وين؟ والله. كنت؟ ها. بعد تصافنه؟ موجودة بالدنيا والله. رجعتي للدنيا لو بعد لا. تصافنه؟ نوبات، لا، نوبات تجينا والله، نوبات. والله انا هم صارت بيها. صارت عندي متزامنة. هو كان هم ذاك يوم رحت المطعم اكلت لحم ولي هسه بيها صفنه. بالعافية عليك. حتى ضحكت لحم تغيرت. ابو صابر هذا. حتى ضحكت تغيرت عندي.